سلام البنات، مرحبا بكم معايا في ماشين يوتيوب. اول حاجه بغيت نعتذر منكم على هذه الغيبه طويله بزاف. لسبب كان خارج الاراده ديالي. بخوميغمون كانت هرست لي الكاميرا ديالي وعيت ما نقلب باش نصايبها ما لقيتش كيفاش ندير. وحاجه اخرى مع اللوجيسيال ديال فيلموغا عصبني بزاف، ما كيبغيش كاع يتقاد مزيان. وهادشي اللي كاين وهادشي اللي خلاني نتعطل عليكم. وكنت صورت فريمون بزاف ديال لي فيديو مي على ود اللوجيسيال ما قديتش نديرهم هكذاك. وصافي دابا انا طوندون نشوف شي لوجيسيال واحد اخر. دونك اليوم رجعت لكم في نوفيل فيديو اللي غنوريكم فيها دي برودوي اللي جربت الراي ديالي الخاص عليهم. تخيلوا انني هذه اكثر من 2 موا وانا جا معاهم كنتسنى غير فوقاش نفيلمي لكم. واليوم كتاب دونك هاد الساشي هذا جا فيه فريمون بزاف ديال لي برودوي. غنبدا معكم بلو برودوي اللي هو هذا. الوغ اول حاجه اللي غنهضر لكم عليها هي هاد ديودورون ديال دوف جو فريش. هذا كيقبض نورمالمون لا تونو ديالو 48 اور ديال الكوكومبر و الجرين تيا. زوين، انا عجبني. كانت اول مره غنجرب شي حاجه ديال دوف عجبني جاني زوين. ما كيخرج لا ريحه خايبه لا حتى شي حاجه. وخايا الا كنتو سميتو فيكم زعما ريحه خايبه راه ماشي من ديودورون. زعما ماشي من ديودورون كي خاصك ضروري قبل ما ديري ديودورون تكوني ديجا غاسله ديك لا بارتي زعما لي سيل ديالك، ماشي ديري هذا فوق الوسخ. بيان سور غادي يزيد الريحه على هذاك الريحه وغادي يعطي ريحه ما زويناش. بالنسبه لي ديودورون كل وحده وكيفاش كيغياجي معاها. كاين اللي مثلا انا جا معايا هذا واحده اخرى يقدر ما يجيش معاها، كل واحد وعلى حساب لابو ديالو شنو كتخرج. فوالا بالنسبه لو بري ديالو شي 25 درهم ولا 30 درهم، ما غاليش بزاف وزوين. من بعد غناخذ ان اوتر برودوي اللي هو هذا. البنات ديال المغرب كلكم كنظن باللي فايته سميتو لي برودوي ديال فوريفر، كلشي كيهضر عليهم. جربت هذا لو ستيك ديال الوفيرا من عند لا مارك فوريفر. صراحه عادي جدا، ما شفتش فيه شي حاجه. انا كيقولوا انه مبيض، بور موا سيتي با لو كا، ما حسيتش كاع باللي راه كيبيض. بالنسبه لي هذا عادي. نعاود نشريه ولا ما نعاود نشريه؟ جو كرو با نعاود نشريه حيتاش ما كيخليش لك الاحساس ديال النشوفيه كونتريرمون لهذا. ملي كديري كتحسي براسك ناشفه، ما محتاجاش تعاودي ديري شي حاجه. هذا كيخلي لابو فازقه. فوالا ابخي غناخذ ان اوتر ديودورون. تقولوا هذه جات تهضرنا على ديودورون؟ لا، الوغ غنهضر لكم على ان اوتر ديودورون اللي هو هذا ديال ريكسونا. الوغ البنات انا صافي دي زاني كنستعمل ريكسونا، مي اول مره غناخذ هذا بالضبط ديال كوتون دراي. اول مره كانت غادي نستعملو حتى هو لا تونو ديالو 48 اور. بالنسبه ليه زعما كوم برودوي مزيان، مي هذا بالضبط ديال كوتون دراي انا ما عجبنيش. علاش؟ حيتاش كينشف ديك لا بارتي بزاف، كتبقاي تحسي براسك ثقيله منها. وحاجه اخرى انه كيدير لك لي تاش بويض في الحوايج ديالك. دونك سي اون كاتاستروف. دي فوا كتكوني دايره حتى كتبغي تخرجي عاد كتلقاي راسك باللي زعما توسخوا لك حوايجك وما تقدريش تعاودي ديريه اون اوتر فوا. فوالا دونك من بعد بالنسبه للثمن حتى هو نفس الثمن ديال الاول، وقيله 25 ولا 30 درهم. بالنسبه لهذا ما فايتش ولا 100 درهم جو كرو. ابري غناخذ ان اوتر برودوي اللي هو هذا ديال لا مارك افون. هذا سي ان بان دو دوش. كنت خديته في لا بروموسيون، بس صراحه ما عقلتش على بشحال، قيله شي 50 درهم ولا شي حاجه. فيه 1000 مليلتر، فريمون كبير بزاف، كدير لك دي موا. هذا ديال الشوكولات اورانج بور موا ما عجبنيش، ما زوينش وما وافقنيش. علاش؟ حيتاش دار ليا دي بوتي بوطون في اللحم ديالي وحرش ليا لابو ديالي. دوكو خليته، وليت كنغسل بيه غير لي بانسو ديالي، كيرغوي زوين وكيغسل لي بانسو مزيان. فوالا فيه بزاف، فيه الفاني، فيه بزاف واحد اخرين، مي ان توكا هذا بالضبط انا ما عجبنيش. اوبس. من بعد غندوز معكم ان اوتر برودوي. غناخذ هذا البنات. هذا سي ان ديماكيان من عند غارني، فيه 400 مليلتر. كانت اول مره غنستعملو، وبالنسبه ليا كنظن بلي اخر مره غادي نستعملو حيت ما عجبنيش. بالنسبه ليا هو سي فري هذا بور لا بو سنسيبل. هذا il nettoie il démaquille après son rinçage، كي نيتواي لو فيزاج لي زيو و لي ليفر، وما فيه حتى شي ريحه. رخيص، الثمن ديال شي 50 درهم ولا 60 درهم. بالنسبه لزعما يعني بالنسبه لا كونتيتي اللي فيه مزيان داك الثمن.
ولكن اللي ما عجبنيش فيه، الوغ اللي ما عجبنيش فيه هو كينقي مزيان، سوف كو اللي ما عجبنيش فيه انه كيخلي لك وجهك بحال ثقيل عليك، بحال ما مغسولش، الوغ هذا سي اون سوليسيون ميستير. خصك تحسي بوجهك بحال مغسول واخا ما غسلتيش، كونطريرمون لهذا البنات انا كنستعملو دي 2 ans دابا ولا اون اني. زوين بيوديرما هي اللي كندير دائما، قلت زعما نجرب هاد غارني نشوف شنو كي غيجيني. كونطريرمون هاد بيوديرما كتحسي بوجهك بحال مغسول واخا ما كتكونيش غاسلاه وصافي. فوالا البيوديرما غنعاود نشريها، مي هذا ما غنعاودش نشريه. من بعد غندوز معكم ان اوتر برودوي اللي هو ترى هذا. الوغ هاد البرودوي هذا ديال كلين كلير، لا مارك كلين كلير راه اللي تري كونو، كيتباع في لي كونط سورفاس بارتو. هذا كيتباع، هذا مورنين انرجي شاين كنترول، مقشر يومي للوجه يتحكم بلمعان البشرة بخلاصة الليمون والفاكهة. هذا فيه حبيبات صغار هما كيبان لكم. بوغ موا البنات هذا ممكن تغسلوا به وجهكم كل نهار مزيان، ولكن هاد مقشر يومي للوجه يتحكم بلمعان البشرة، خصهم يحيدوا هاد بلمعان البشرة حيت ما كيتحكمش في اللمعان ديال البشرة، سي با فري. باغ كونطخ زوين كيغسل الوجه زوين، كينقيه فريمون مزيان، تقدروا تغسلوا به كل نهار عادي، ما كيدير ما عندوش دي زيفي سيكوندير، زعما ما كيديرش شي حاجه خايبه للوجه، وكينقي الوجه مزيان. اون بليس فيه دوك الحبيبات كيحكوا لك الوجه مزيان. من بعد جو في باسي ان اوتر برودوي اللي هو هذا. دونك البنات هذا البرودوي ديال دوب كريم دو سون نوريسون. هذا بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يبوكليو شعرهم، هذا ديال كاريتي بور لي شوفو تري سيك او فريزي. الثمن ديالو كتخرجو بارفيمري 50 درهم، ريحته زوينه. سوف كو انا بعدا من الناس اللي ما كيصايبوش ديما شعرهم. هذا زوين البنات اللي شعرهم بوكلي وبغاو غير يعاونوه باش يزيدوا لي بوك ديالهم يزيانوا. مي بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش دي بوك ما يعولوش على هذا يبوكلي لهم، حيت هذا كيعطي غير شويه ديال الفوليوم وشويه ديال لي زوندولاسيون. فوالا ابري عندي ان اوتر برودوي ديال بوكلاج نيت اللي هو هذا. هذه سي اون موس ديال لا مارك ديسانج، زوينه فيها ريحه زوينه، فيها لا فيتامين بي 5. هادشي اللي كاتبين هنايا مي جو سي با سي سي فري او با. بور لي شوي بوكلي اوندول، هذا البنات كيعاون الشعر باش يتبوكلا، سي فري كيبوكلي الشعر، كيعاون زعما الزغبه باش تبوكلا، سوف كو كتبقى تبان فازكه، وانا داك لي في ديال الشعر يبقى فازك بحال لي في ديال الجل، انا ما كيعجبنيش. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش هذا المشكل يقدروا يديروه، راه زوين وصافي. فوالا دونك ابري غنمشي معكم ان اوتر برودوي اللي هو هذا البرودوي هذا من عند لا مارك لوريال باري النت. ديجا هضرت لكم عليه في واحد لا فيديو ديال الشعر، الا كنتو باغيين ما شفتوهاش ديروا شوفوها. هذا البنات زوين، اللي زوين فيه هو انه كيعطيك الفوليوم شعرك وكيعطيك لا بريونس لشعرك، وكيحافظ الشعر من درجه الحراره لا ديال السشواق لا ديال الشمس. دونك انا واخا ما كنكونش غنصايب شعري كندير بشيت منه، فيه ريحه زوينه بليس، كيعطيك شويه د لا بريونس و ان طون كيحافظ لك على الشعر ديالك من زعما درجه الحراره. ابخي انا قررت نسالي. ابخي كاين هذا البرودوي هذا اللي هو ديبي وايت. هذا كنت مشيت على الديرماتو قلت لها تعطيني شي كريم اللي كتبيض شي شويه دوك لي زون اللي شويه سميمرين، خرجت لي هذا لي كوربوريل اكليرسيسون. جربته اون سيمين ما كملتوش. نورمالمون هذا بور لا بو سيش. طريقه الاستعمال ديالو انك كديريه مره حتى 2 مرات في النهار، ولكن خصك تكوني غاسله ديك لابارتي اللي غديريه فيها. انا درتو غير سيمانه وما كملتوش، جو سي با سي سي فري زعما واش بصح كيبيض ولا لا، مي ان توكا ديك لا سيمانه اللي بديت كنجربو ما لاحظتش هادشي. ابخي كاين ان اوتر برودوي اللي هي ايفيدانس. البنات غتكونوا كلكم سمعتوا بايفيدانس ديال لا مارك ايف روشي، كدير شي 300 درهم. هذه زوينه البنات بزاف، صيفيه، ريحتها غزاله، انا عجبتني
وعاودت شريتها دايوغ. الريحه ديالها فيها بحال ريحه لي فلور، بحال جو سي با ديك الريحه بالضبط ديالاش، ولكن زوينه وغنعاود نشريها. بالنسبه للبنات اللي كيقلبوا على لي برودوي زعما دي بارفان ما غاليينش بزاف، جو كونساي تاخذوا هذا ديال ايفيدونس. اون بلوس كيكونوا دايرينها في لا برومو، ممكن تاخذوا وحده ويعطيوكم وحده. دونك هادي توب وزوينه وغنعاود نشريها. ابخي عندي ان اوتر بارفان البنات ديال الرباط. غادي تعرفوا تكونوا كتعرفوا هاد زعما هاد البارفيمري ديال مديني. هاد المديني كيف لاكدال خصيصا كيصايب غير لي بارفان. كنت ديت له البارفان ديالي ديال بلاي جي 20 موف، وقلت له بغيت فحالها في عنده باش نجرب، سورتو انا كلشي كيهضر عليه مديني روايحو زوينين، سورتو هاد الهضره بحال هكا. دونك دارها ليا في نيميرو 48 زوينه بالنسبه للبنات اللي كيبغيو هكا شي ريحه بحال هكا تكون ما غالياش. هذه دايره 50 درهم، تكون ما غالياش، يديروها في البيرو ولا يديروها في الصاك ديالهم ولا يخليوها في الطوموبيل ولا شي حاجه. جو كونساي تاخذوا هذه ديال نيميرو 48 ديال بلاي جي 20 موف. انا ان توكا عجبتني. ابخي جي ان اوتر برودوي اللي هو هذا، حتى هو من عند لا مارك افون. داير قرب يسالي لي نبقى فيه والو. هذا البنات سي ان سيروم من عند لا مارك افون زوين. هذا ديال ارغان، انا ان توكا عجبني، جاني زوين، كيخلي الشعر رطب وسوبل وكيعطي شي شويه ديال لا بريونس. دونك il est bien comme sérum, il est bien. فوالا. دونك ابخي رجعت لكم عاوتاني نوريكم هذا ديال سيتافيل. البنات هذا سي اون لوسيون نيتوايونت، هذا بحال كتغسلوا به الوجه زعما. زوين بور لا بو سيش، ما فيه حتى شي ريحه، ما فيه حتى شي حاجه. هذا غزال نفعني في الشتاء حيتاش لابو ديالي انا الي تري سيش، درتو وعجبني فريمون. ولا وجهي تري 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 دو، وليت كنحس بديك لا دوسور في وجهي. شريته ب 127 درهم فاصله 50 درهم في لي بارا فارماسي. دونك البنات خصكم تعرفوا بلي هاد لي برودوي بحال هكا مابقاش تاخذوهم من الفارماسي حيت كيكونوا غاليين. جو بريفير تاخذوهم من لي بارا كيكونوا موان شير. فوالا. ابخي هنا قريبا نسالي قال ليا هادو. نبدا بلا بروميير شوز اللي هو هذا ايغوم. غتكونوا كلكم سمعتوا عليه حيت كان داير شويه لو بوز. هاد البنات هاد ايغوم هذا بحال الصباغه، طريقه الاستعمال ديالو انك كديريه النهار الاول، كديريه النهار الثاني، والنهار الثالث كتمسحيه وكتعاودي ديريه من جديد. سي فري كيقصح الضفار وكيطولهم، سورتو كيطولهم. انا ما عنديش مشكل زعما في الضفاري كيطوالو، والمشكل اللي كان عندي هو دوك لي دوبلور. وقلت زعما ربما يقدر يجي معايا زعما ما يحيد لي دوك لي دوبلور. مي نو، مي بالنسبه للناس اللي ما كيبغيش ضفرهم يطوالوا ولا ضفرهم ما قاصحينش جو كونساي ديروه، ولا تقدروا ديروا غير كوم اون باز حتى هو زوين. بالنسبه لهاد الجوج هادو البنات من عند لا مارك اسانس. هاد البنات هادو عجبوني، سو سون دي جيل لوك كيعطيوك احساس على انك بحال غديري بحال دايره الجل زعما ملي كتصبغي اي صباغه صبغتي تعاودي فوق منها توب كوت كيعطيكم داك هنايا بحال دايره الجل، الستيل ديال الجل صافي نيشان. دونك البنات كانوا هادو هما لي برودوي ديالي. باقي عندي اخر حاجه اللي هو هذا ديال ارغان اويل اوف موروكو كونديشنر. البنات هذا زوين بزاف البنات اللي شعرهم واقف وبغاو شي حاجه تنزلوا ليهم. هذا جو كونساي ديروا هذا، عجبني كونديشنر زوين فيه ريحه زوينه، كتحسي به كيدير المفعول ديالو. والثمن ديالو ما عرفتش حيت هذا نورمالمون ما عرفتش كيجيبوه هما للمكياج وداكشي. هذه ديال لا مارك او جي اكس، مي زوين البنات اللي كيقلبوا على شي كونديشنر زوين تقدروا ديروا حتى اوطون كو ماسك، راه زوين بزاف. دونك البنات كانوا هادو هما لي برودوي ديال اليوم. كنتمنى نكون خفيفه عليكم وما نكونش طولت عليكم بزاف، واخا عارفه لا فيديو طويله. شكرا لكم وسمحوا لي على هاد الغيبه الطويله بزاف. كنتمنى ان شاء الله نتلاقى بكم في مره جايه. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي وديروا لي لايك الا عجبتكم لا فيديو. جو فو في بلان دو بيزو. موا ميرسي بوكو، باي باي.